يا جماعة، دي رسالة إلى المصري وإلى كافة المصريين الذين يتطاولون على السودانيين. المصري ده شباب بيحكي إنه السودان دولة ما معترف بها، لا عربية ولا أفريقية، وإنه السودانيين أصلا ما محسوبين ناس، لكن هم بيعرفوا تماما إنه السودانيين أهل الثقافة والحضارة والرقي والكرم. ولو مشيت كل ضواحي السودان بتلقى فيها مصريين. دي دلالة على إنه السودان بلد كبير. ومن هنا بنوجه لهم الرسالة: يا مصر الرخيص، في وطننا ما تنشرى، وإن عندك قلب اطلع تعال ليه برا. نحن الشرف والعزة، نحن مسرة، نحن أولاد سود قبل اكتشاف الذرة، ونحن عقولنا في أرض المحن غواصة، ونحن مغربلين بعد الفراسة محاصة. نحن كلامنا بيدخل في القلب رصاصة، منعول الوطن كان هان ود رقاصة، وكان ما البلد انتهى ونهى النظام الخايب، الزيك يمين ما بتبقى له حلايب. نحن العين قصادنا بتبقى فوق الحاجب، ونحن التامنة للسبعة اللي بيقولوا عجايب. انتوا الشرف هاينينه يا شماسة، وعارضين بناتكم بالقروش في الشاشة. إن على بالقلب لو ما تخش حراشة بنكسر العظم يوم تهبش هشاشة. أولاد مهيرة ونحن الملاذ الحصري، نحن أصل العقول في المكاذب بتسري، نحن الحضارة مأكدين من بدري. آخر زمن، آخر زمن يهين صعلوق مصري. ويا المصري يا المصري، هي الدنيا أصلها خاينة، وزيك غصم فيه بنكمل راينا. نحن الساعة يوم لفت لقتنا الثانية، نحن معصلين وانتو الرسالة الثانية. حضارة مروي وتاني عندنا كوش، ونحن الضيف نكرم وشيا ما بالبوش. من خلقونا ما فينا الجنل حنكوش، ونحن ولدنا يوم يغضب بنط الحوش، ونحن ولدنا يوم يغضب بنط الحوش. الرسالة دي لازم تصل الشعب المصري، ونحن سودانيين وهم بيعرفونا تماما. نحن دولة ليها مكانة بين كل الدول العربية حتى العالم. نحن اليوم حتى أمريكا بتهابنا، والله أمريكا نحن بتهابنا. ولو أي مصري عنده فهم في راسه أو عنده أي شيء خليه يطلع، والكلام ده يقوله قدام سوداني. المصري اللي سال السودانيين ديل، والله لو قال الكلام ده قدام سوداني والله العظيم كان ضربه. انت ود رقاصه يا اخي، انت ود رقاصه. ده بس كلام يكفي، انت ود رقاصه بين قوسين. اعرف الكلام ده. تحياتي محمد سليمان ود الرفاعي. يا جماعة، دي رسالة إلى المصري وإلى كافة المصريين الذين يتطاولون على السودانيين. المصري ده شباب بيحكي.